الفقرة المضحكة تقدم. هجوم! يلا يا صغيراتي، انت وين رايح؟ ما تروح وياهم، لا تكذاك، لا تروح يمنه، لا تروح يمنه، ويا من احكي؟ ولك قاعد احكيهم. شوف ايش سويت؟ شربت؟ هي دودة، شو اسوي لها؟ حمل اللعبة مجانا، بس المجوهرات تقفيص. مين الحيوان اللي رماه؟ آخ، يومية حرب، والقرآن ضجت. شو شعري حكني، oh my، شنو هالشعري؟ اوه، اجت لي فكرة، اروح اخرع الحرامية، اروح لهم واسوي لهم بو. يا اخي ملك انا. يومية حرب، كم مرة لكم ما عندنا موارد. صماخك كبير حتى انت، وانا اكبر منك ب level. يا اخي ضجت من الحرب، والله ضجت. افكر اسوي clan اتحاد، واللي يدخل انطيه co-leader. من يوافقني شباب؟ انا ما احب الدمار. سنكون يدا واحدة.